Estaba tomando leche. Si has dicho es el jlib. Estoy muy mareada. Sí, es doja, es doja. كان خاص داني بيكوش ما عرفت شو ولا وجمعت الشنطة شدي تطريق اللي ما بغيتوش تبدي ماش هيا القحبة يمك ميرسي بوكو شفت التعاليق الحامضة دولة القحاف نحط مجلس هنا نحط قزي بدي سوزي في الأرض Hola, Sari, te extraño y me gustaría se mantenía impresionado. Gracias. Quiero tkiben. O te bonita agua kiben, ¿me estés? ¿Shoglek? Quiero tkiben. ¿Qué es el árabe? السوابان صار كيف المهم هذا ماشي موضوع ديالي اليوم جيت ندوي في واحد الموضوع اللي دار على السوشيال ميديا ما بغيتش ندير فيديو انا في القناه ديالي لان باش ندير لهم لا بوبليسيتي ما يستاهلوش انني ندوي فيهم ندوي في الحشرات اللي تكاثرات هاد الايام بزاف فاليوم جيت انا ندوي اليوم كيف ما تنعرفوا هاد الايام ترى اجا واحد الفيديو ديال باتمان مع واحد الزامل الله يعفو عليه جالسين تيدويو على الفنانه الكريمه اللي انا دويت عليها وفيت اللي دويت عليها وتنبغيو تنحماق عليها اللي هي الفنانه سعيده الشرف شريف على الزامل بوكنتا وشريف على قحبه امك انت يا القحبه انا اليوم اللي بغيت نوضح انا باغا نعرف انت اختي اللي كتقولي على كرك ديفا ني جاتك ديفا زبي منين انت دابا اللي كتقولي على راسك ديفا منين جاتك وجه الديفا نيت منين جاتك منين جاتك اما دابا خلينا منك انت غادي ندلي كان معاك الا لا تهنينا من الزرواطه اولا بما معناه الزروالي كان اختي دابا ساعتي كلاشينا في الناس هو مع مول الكاسكيط هو مع هذا هو مع هذا هو مع اللاعب كره القدم هذاك تهنينا منه احنا صقلناه سد فمه دابا خرج لينا هذا المتحول جنسيا ما عرفتش منين خرج مالك اخويا سخن عليك الطزاك ولا سخن عليك كرك انا باغا نعرف شنو هو اللي صاري شنو اللي صاري دابا ما وليتي تدوي تتحل ولاو تيحلوا زكاكم على سيادهم دابا انت اخويا خلات سعيد الشرف الله يجيب لك شي ولد الناس اللي يسترك راك ضيعتي شرفك اصلا راك متقوب الله يجيب لك شي ولد الناس اللي يسترك ما فهمتش كيقول لك فنانين مين جا الزمل بكم الفنين واش الفن هو اننا نطلعوا نتعايروا تطلعوا تعايروا مع الناس سعيد الشرف داخله سوق كره ما تتجبد حد ما تتدوي في حد السيده دايره اعمالها السيده غاده في الطريق ديالها اش انت بعدا ديك دنيا باطمانه جاجي انتنا جاجي بعدا غادي ندوي معاك انت مزيان اليوم غادي نغسل لك ديك الطبون المعفون اللي واقيلا انت ما تتغسليش طانطو دبي ما دبي والسعوديه والخليج والسهرات والحفلات وحتى طبونك ما تتغسليش انا ننصحك تشري داك الملقاطع باش تحيدي داك العسل الحامض اللي عندك في حشونك حيديه يهبط منك باش ما تبقيش تقرعي على داك الفم الخانز تقرعي منه الكلام الفاحش وتهضري على سيادك قلتها لك وعاودتها لك ملي كانت لالتك سعيده شرف هاد الزرايه في الخليج غنجيونيش انا خصني يعطيني نعطيك الدروه انا ما غاديش تدخلي وتخرجي عليا في الهضره سمعتيني ملي كانت لالتك هاد الزرايه ديال المغرب وتتغني في اوروبا في اسبانيا وكانت خدازيه غتشحفيني بنت القحبه كانت خدامه في الاذاعه التلفازيه كانت خدامه في تيلي 5 يا وجه الطوبه يا وجه زبي راك ما توصليهاش كانت خدامه في تيلي 5 انت فين كنتي انت كتعلي رجلك في السعوديه تحويتي مع صحاب دوزين باش يطلعوك باش يربحوك في استوديو الكذوب
ما صدقتش لك طبونك خانز، قلت لك المال قاطع، حكي حكي وحكي وخس ليا هبط منك العسل الحامض. سودي دوزي ما خليتي مع من قلشتي رجليك، لجنه التحكيم ازالك ما وصلنيش الخبر. شوفي انا ما تحكيش عليا انت، انا وصلني الخبر، وصلني الخبر ثم وصلني الخبر، عندي عليك الدواسه الخانزين نجبدهم لك، غادي نغرقك انا، شي انا غادي نغرقك سمعتيني. عليتي رجليك مع العساسه اللي كاينين تما في استوديو الكذوب، مع داك اللي كانوا تيغنيو باش يربحوك، ما ربحوكش علاش؟ حيت قحبه رخيصه، القحاب الرخاص ما تيطلعوش. مشيتي اختي لقى لك الارب حزوق طايلن، مشيتي تما ما خليتي لما نرطعتيه تجي تحكي علينا، ما خليتي ما درتي، ما ربحوكش. خلاوك حتى للفينال بونتي فينال، جمعوا بك المشاهده وداروا بك لوفي وقالوا لك يلا قودي. شنو حرفت لك تسدوا البيبان ما لقيتي ما يدير، قلتي انا نمشي للخليج بحالي بحال خوتي المغاربه، شحال وحده مشات دبرات وجات ودارت الفيلات والديور ودارت السيارات. مشيتي للخليج تتعلي رجلك وعليتيهم مع هذا وهذا، حتى صدقتي تلاقيتي بمحمد تارك ولا مترك ولا مترك ولا الله ما نعرف الزمن تاعو واش سميتو هذا كاع، تلاقيتي به. شوفي انا غادي نقول لك جوج الكلمات، اولا خرجتي كتعايري ام حاله ترك، قلتي عليها باللي هي ملي كانت معاه ما كانتش مشهوره، ما سمحتش لها الفرصه مشهوره. اختي راه ماشي كلشي قحاب، راه ماشي الناس كاملين قحاب بحالك، راه ماشي الناس كامله كتحوى بحالك، راه ماشي الناس كامله كتجري على مال وسخ الدنيا بحالك. هذيك راه لالاتك تدوش فيها بعدا، المهم هادشي راه فات، هادشي من الماضي من لا يهمني انا الماضي، ولكن تنقول لك انت هاد محمد ترك مسكين راه كان غمشي عمر في دبي، راه كان غمشي عمر في الامارات ولا في السعوديه ولا ما عرفتين الزمن بوه، كان غمشي عمر تلقاتو المراه حيت ما فيهش الرباح، لو كان فيه الربح كره بقات معاه، هذيك اللي عندها معاه ربعه ديال الدراري كره بقات معاه، راه خلاتو لك راه شبعات منه هي، راه تبارك الله عندها ربعه ديال الوليدات ولا ثلاثه ديال الوليدات. شوفي كي دايرين، شوفي غير حاله ترك كي دايره، شوفي غير داك الدراري اللي عنده كي دايرين، وشوفي انت كرك كي دايره. انا بعد اختي شاكه فيك، شي بنتك ما تتشبهش لباها سبحان الله العلي العظيم، ما تتشبهلوش ابدا، انت فيك الشك، علاش قحبتي بقاو قحبتي علي والله. فتلقاتو ما لقاش فيه الربح، عنده زبق صغير، عاودوا لي انا في راسي كلشي، عنده القاضي بصغير، تبقاش تحكي علينا. تلقات وسمحات فيه، جيتي انت جمعتي الشياطه، انت الشياطه وهو الشياطه وجمعتوا بعضياتكم. راه شوفي نقول لك ما تبقاش تطيري وتنزلي وانت بعدا، راه علك غا داك محمد ترك اللي علك سمعتيني، راه علك انت كيديك الكباريات تغني ويتسناك على برا وانت تغني وتمصيه وتمصيه لهذا وتمصيه لهذا وتمشي تلحسي لهذا باش يغرموا عليك باش قدرتوا ديروا داكشي اللي دابا درتوه. اوكي تبقاش تجي تهضري على سيادك، تجيش تهضري على لالاتك، لالاتك بزاف خايره، ما عنديش مع القحاب، ما عنديش مع الزوامل، انا بنادم ما عنديش مع بحق تمسوني في الناس اللي تنبغيها، انا نقرق على الزمل بوكم، انا ما نعقلش عليكم، قلتها لكم وعاودتها لكم، قلت لكم انا سبوني، قولوا عليا قحبه، قولوا عليا ما تنسواش، ما مربياش، تنخسر الكلام، تنقول الكلام الفاحش، ها هو انا ما تتهمونيش، خصك تجبي ما تدخل عليا انا القفه. تيش زبي ما تيصرف على البيبي، انا اللي تعرف الزامل اللي ولدني اختي مشي يدعيه، اللي تعرف القواد اللي ولدني راه هو اختي منو ليه يمشي يدعيه، الله يعاون ديما ندير لكم انايا، الله يعاونكم الله يجيب لكم التيسير، لحقت من الحر الزامل بوكم انايا، ما نعقلش عليكم. هكاك شوفي انا راه دابا تهليت فيك غا شويه سمعتيني، راه دويت معاك بالادب، دويت معاك بالادب يا وجه الشيطان، يا وجه الخيزو، يا وجه الخياره، دويت معاك بالاداب، بس ما بغيتش نعاير بنادم سبحان الله بلي فواس اللي عنده، ولكن انت سبحان الله لي فواس اللي عندك تضحكني، تضحكيني علاش؟ لان ما بغيتش تدخلي سوق كرك، عاد تجبدي في الناس، هسا المراشد قبيحه، الاخرى قبيحه، تتبقاي تكلاشي من التحت للتحت، كتلحسي الكابا، سبحان الله ربي، تتلحسي الكاب. نموت عليك ستلحسي الكابا وجه خيز بنت القحبه غادي نخرج فيها انا اليوم. شفت كنت كنهضر تلفت تليفوني، حسبي الله ونعم الوكيل. شفت كنت سندوي فين كنت كندوي انا؟ فخيزة هي نسات القباحة اللي فيها، انا فيها القباحة، شوفي اختي انا فيها القباحة مع بنادم الزملبو اللي تيجبدني،
انا قبيحه مع بنادم اللي غادي يجبدني ويجبد لي عراضي. اما الباشا اللي ما تيقاديش ما تنقاديش. ما بقيتش عاقله فيك سكون دوي حق الله الا تلفت. علاوي المهم ما بقيتش عاقله غادي نكمل على الموضوع. كيف ما قلت لك الناس ما تدخلش سوق كرها. هاد خيتي هادي كنا سندويو كتجبد الناس بزاف على خيزو ما خلاتش شكون جبدات. داك النهار قلت لك تحشي الهضره لسلمى رشيد ديال لسلمى رشيد ما عندها ما يدير بحالها. قلت لك تقول ايوا نتوما تتلحس الكابا للمنال ايوا نتوما تتسولوا السيده واش حامله سيروا شوفوا هذوك اللي ما تيبغيوش يوريوكم رجالهم. تتحشي الهضره لسلمى رشيد. شوف نقول لك واحد جوج الكلمات. انا سلمى رشيد ما عنديش معاها نكذب عليك ما عنديش معاها. الاغاني ديالها الاخيره ما تتعجبنيش انا نقولها على فوسط وجاع. شوفي اختي انا نيشان نيشان الاغنيه الوحيده اللي عجبتني ومستني ودخلت لي في اعماق قلبي ديال سلمى رشيد ديال الاغنيه ديال الاغنيه ديالها ديال سمعني نبضك. هذيك الوحيده اللي عجبتني. الاغاني التباقي ديالها ما تعجبونيش انا ما تنحمل ماشي زعما ما تنكرهها ما تنبغيها ما عندي مع ديك السيده حتى شي حاجه. سيده ناجحه في حياتها الله يكمل عليها الله يفك حيلها على خير وبخير. انت تتحشي ليها الهضره ديالك بحالك هي مقابله غير مقابله غير السطوله ديال الحمام خلاوها موليه ديالك بحالك نهضره كتكلاشيها ما ردتش عليك لان انت كلبه كلب تيدوي بحال الكلب وتبقى ساكت ما ردتش عليك. خلينا ماري دابا درتي وزدتي درتي ودابا درتي لسعيده الشرف. انا ما فهمتش فهمتش هاد القحبه هادي فين باغا توصل. وناري اختي نتلقاك شي نهار انا في اسبانيا الا كان عندك وجه الدنجال غادي نصيفطك بوجه مطيشه انايا وحق الله غنرد لك داك الوجه على شكل مطيشه. انت دابا عندك الوجه على شكل بودنجال انا غنردو لاختي على شكل مطيشه نردو لك على شكل البنوره. تيقولوا لها البنوره بالخليجي البنوره ولا التنوره البندوره مطيشه تيقولوا لها البندوره. انا غنرد لك وجهك البندوره كاين نردو لك بحال البندوره تزياني مزيان وغتولي غزاله وحلوه. المهم دابا خلينا من هادي الله يعفو عليها. انا قلت لك الحل سير غسلي دماغك. قاسك تقولي لهم انا فنانه منين جاك الفن اختي منين جاك الفن فيما كنتش قحبات باش تقلش رجلي اختي في الخليج تجي تقول علينا فن تجي تقول على كراها فنانه. سير خص الله يعفو عليك سير وبينوا وشوفوا داكشي اللي تديروا ما تعصبش انت حامله. لا انا ما تنعصبش. دابا غندوز عندك البندوره غندوز عندك المتحول الجنسي داير كي الزامل كي القحبه كي القحبه. حس الرجوله ما كايناش حس الرجوله ما فيهش نهار وما طال هو يتعاير ليا مع العيالات في السوشيال ميديا. يا ويلي وحدي استغفرت الله وفين غنمشي انا وفين غنعطي راسي. نهار وما طال هو عطيني نعطيك شاطيني نشاطيك ها ما حشمتيش ما مركتيش والله ينسخك يا ود القحبه. وانت خبارك جاتني كتمشي لباري كدير البيلوك ودير الميني وتعكر بالحمر. يا اختي في المغرب تبينوا الانوثه ويبينوا الجمال ويبينوا النقاء والصفاء ويضرب عليكم الكومبلي. جاني خبارك متحول زبيا جاني خبارك. سير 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 قالوا لي تتمشي شكون هذا المتحول الجنسي داك وجه الزب اللي خرج مع ديك وجه الدنجاله خرجوا تيسبوا في سعيده شرف. هذاك راه كيمشي هنا في باغي تيمشي في باغي بالتنوره. يلا حنا غادي ندويو دابا بالخليج تيدير التنوره وتيدير الاحمر الشفاء وتيدير البيلوك تيدير البيلوك وتيمشي تيقحب مع السواعده مصيصه ب 100 درهم. مصيصه ب 100 درهم طيحتي على راسك الدل. انا تنعرف الزوامل هنا في مدريد ما ساوين والو مصيصه ب 1000 درهم وانت داير لنا فيها عبقري مصيصه ب 100 درهم. مصيصه ب 100 درهم مصيصه ب 100 درهم. انا جبت لكم الدواسه جبتها لكم جبت لكم الدواسه في هذا. دابا غادي نخليكم الصراحه طلع عليا شويه الدم غادي نمشي نسير نرتاح شويه في النعاس. كاين طخ وحبابي وعائلتي اللي تنبغيهم. انا بالنسبه لي هاد الناس حسبهم بحال عائلتي
ما نكذبش عليكم، انا مسلحش الكابا والله، مسلحش الكابا. انا سعيده الشرف ما تعطيني والو ولا عطي الله، وانا ما نطلبش شي حاجه من شي واحد، ولكن انا عندي عزيزه من عند الله سبحان الله، ربي ما تطيح حبك على شي واحد تطيحه وصافي. بحال مثلا عادل الميلودي، الناس اللي كلاشاتني قالوا لي علاش دويتي عليه مزيان، انا ما يهمني. عزيزه الشرف قلت، واش سميتها سعيده ولا عزيزه؟ سعيده. وانا قلت عزيزه. سمحي سمحوا لي. تمشي تقود امك هذيك وجه ترمتي، راه امك قواده اصلا من الديبار، قحب بيريمي تبيريماو. قلت لكم عادل الميلودي طاح في مشكل، وانا ما نكذبش عليكم، انا ما تنحملش شي واحد يحقر شي واحد اخر. تجمعوا عليه المغاربه الموسخين الخانزين اللي ما تيحشموش، تجمعوا عليه الصحافه ديال هبه ودبه، الصحافه ببلاش اللي تيجيو هنا يعليو رجليهم ويقول لك جينا نديرو الشونطاج ولا جينا نديرو المونتاج ولا دير انا جينا نديرو استجواب ولا ما عرفتش داك الشيء، وما تيجيو يخلشوا رجليهم هنايا. فانا هذا الشيء ما تنحملوش، ما تنحملوش. انا واخا يكون بلاد معدويه نشوف عليه الظلم ما نحملوش. المهم دابا هذا الشيء نخليكم، بلغوا لي تحيه كبيره للطب والمتحول الجنسي، متحول جنسي اللي تيمشي في فرنسا، عقله تيمشي في فرنسا تيدير البيلوك والتنوره ويدير البندو، بغيت نقول ويدير الاحمر الشفاه، وتيمشي مصوب 100 درهم في باري، قحبه ببلاش. خويا ندعي مع خويا انا اليوم وانا حامله، يا ربي ولا كنتي كتسمعني في هذا النهار، شنو اليوم الاثنين ولا الثلاث، اليوم الاثنين ولا الجمعه، اثنين، يا ربي الا كنتي كتسمعني في هذا النهار جيب لهذاك شي ولد الناس اللي يسروا ويجمعوا، راه ما لقى اللي يجمعوا، اللي يجمعوا داك الفم. يسروا يا سيدي ربي، الله يجيب لي شي ولد الناس. وهذيك الطوبه وجه الطوبه وجه العكفيه، هذيك وجه العدس، التفصيل ديال العدس، ديك العدسه صرايت لها العدسه هذيك الله يجيب ليها نيت شي راجل حتى هي اللي غادي يجمعها مزيان، ماشي راجل شي كلب، لان الراجل ما بقاش رجال، بقاش رجال. اما انت تبقى تجي تبني علينا تقول لي انا تزوجت وانا راجلي، وانا راه راجلك تيطلع بك ليزي، انا نقولها لك راه هي تيطلع مسكين ما طلعش، راه من النهار عرفك هو وجه الاسود، دخلت عليه بالكعب كحلين، العدسه انت العدسه، دخلت عليه بالكعب كحلين، راه لاشين من 2000 وما نعرفش شحال وهي مفتوحه، ان شاء الله عندكم فيها 400,000 ابوني. ويلي انا جيت غير من موراكم، غير من موراكم عندي 700 علي ندير مليون ديال المتابعه في عام. انت يا اختي ما نعرفش شحال ضاربه وباقي تما باش تعرفي راسك، زيرو لا كلاس، لا كلاس ديكولاس. يلا يلا قحب بيريمي الله يعاون. يلا دابا غادي نخليكم باش نرتاح شويه، عرف راسي فقستكم وقتلتكم. يلا بسلامه، يلا يلا قودوا يا تحنزيز.